سور توقفنا بيان سور ايسي. بيان سور درنا بيان سور تعرفنا على ابيل ريكيرسيف ديال فونكسيون، يعني لا ميثود دو لا ريكيرسيفيتي bien fait bien sûr l'exemple précédent bien. Mais bien sûr طولنا شويه 30 minutes ما كملتش معكم bien sûr البارتي ديال لي فونكسيون. بقاو لينا bien sûr لي ميثود ديال الباساج، يعني باساج بار فالور باساج بار ادريس، سيتادير يعني فاش كندير البارامتر واش نستعمل بوينتر ولا ماشي البوينتر. اوكي سيتادير فاش كنقول bien sûr باساج بار فالور سيتادير باساج بار كوبي، مي فاش كنقول bien sûr باساج بار ادريس كيتسمى باساج بار بوينتر. bien دونك نديرو bien sûr هادشي، نحيدو هادشي ديال ليكزامبل اللي فات. Par exemple, غنديرو ليكزامبل ديال الكومباريزون. اوكي دونك غنكومباريو، يعني غيكون دوتي فويد ماشي غنكومباريو مي نديرو ديال سميتو ديال بيرميتاسيون. اوكي دونك فويد دونك بيرميتاسيون باغ اكزومبل صا. هنا بيان سور غنعطيها واحد جوج ديال لي زونتيي باغ اكزومبل اكس فيرغيل انت إيكغيك. خصنا حنا نديرو البيرميتاسيون، سيتادير الفالور اللي كاين في إكس يولي في إيكغيك، ولي فالور اللي في إيكغيك يولي في إكس. يعني باش نديرو هاد لوبيراسيون هادي خصنا تو سامبلومون واحد الفاريابل اللي غيكون مؤقت. اوكي تومبورير، دونك تو سامبلومون غنديكلاريه باغ اكزومبل نسميه تومب بوكوا با. اوكي بوان فيرغيل. بيان دونك شنو غندير؟ تو سامبلومون غندير إكس أو لا تومب reçoit x, point virgule. Après render x reçoit y. Après render y reçoit tombe. Bien sûr واش هاد l'ordre مهم اولا هاد الترتيب مهم؟ وي باسكو مثلا الا درت مثلا هذا من ورا هادي اشنو غادي يوقع؟ تو سامبلومون راه اكس غياخد الفالور ديال y، دونك اكس مابقاش عنده الفالور اللي كان قبل. يعني فاش غنجي طومبورير غوسوا اكس راه غياخد غير الفالور ديال y، ما غاديش ياخد الفالور ديال اكس اللي كان قبل. متفقين؟ داكشي علاش عافاكم ردوا البال لي زانستركسيون لوردر مهم. اوكي يعني ماشي دير صاي دونك وصافي وراه خدمتي، نو رد البال عافاك لوردر. بيان دونك نقدروا باغ اكزومبل ايسي نديروا لافيشاج. اوكي دونك نديروا باغ اكزومبل print f باغ اكزومبل نقول لي مثلا x égale pourcentage d et y égale pourcentage d. اوكي فيرغيل هنا x فيرغيل y. بيان بوان فيرغيل. هنا غنعاود ندير الافيشاج بيان سور ديال x و y ابري لا بيرميتاسيون. بيان اون ميم طون نقدر ندير لكم لي زادريس. اوكي ندير هنا واحد سلاش ان وتو على لين هنا ايسي او سلاش ان وتو على لين. بيان اون ميم طون غندير لكم لي زادريس. اوكي افيشي لكم لي زادريس ديال اكس ولا لي زادريس ديال ايكغيك باش نعطيكم واحد لا ديفيرونس باش تفهموا شنو كيوقع. بيان دونك باغ اكزومبل ايسي غندير لكم لادريس دو اكس، ايسي لادريس دو ايكغيك، وهنا بيان سور ندير لادريس هادشي غنعاودو هنا. دونك باغ اكزومبل ايسي غنديكلاري واحد جوج ديال لي فاريابل انت ا بي باغ اكزومبل، ماشي بالضروره نديكلاري اكس ايكغيك باسكو هادو بارامتر. بغيت نديكلاري اكس و ايكغيك ما كاينش مشكل، مي ما بغيتش نديكلاري ما كاين حتى شي مشكل. اوكي print f دونك باغ اكزومبل نطلب من يعطيني دو زونتي، دونك سيزير دو زونتي. اوكي تي scanf bien sûr pourcentage d oui ou non. غندير جوج ديال البورسونتاج دي باسكو غناخدهم في مره فيرغيل ا فيرغيل بي. هادشي صحيح؟ نو دائما عافاكم كنحاول بالعاني بحال هكا ننسى باش يعني تردوا معايا البال. عافاكم لي زادريس في سكان اف ضروري، متفقين؟ سينو راه غيوقع لكم مشكل. بيان ابخي بيان سور غنعيط لهاد لا فونكسيون بيرميتاسيون غنرومبلاسي بيان سور لي بارامتر ديالي بلي فاريابل اللي هما ا و بي، يعني هنا ايسي ا ايسي بي. بيان سور لابيل كيكون بيان سور ديريكتومون. هادشي اللي شفنا بيان سور في الباوربوينت. بالمناسبه بالنسبه للباوربوينت بيان سور راه غنلوحو لكم بيان سور اللين ديالو في الديسكريبسيون ديال لي فيديو بيان سور كاملين اللي كاين في هاد البلاي ليست ديال لا ريفيزيون. اوكي بيان دونك بيان سور لابيل ديال لا فونكسيون كيكون بيان سور ديريكتومون، يعني هنا ديريكتومون كيكتب لي فاريابل. بيان دونك ندير ليكزيكسيون.
par exemple saisir مثلا نعطيه 4 و 5 entrée. l'adresse دو x هو هذا، l'adresse دو y هو هذا، وبيان سور وقعت لنا البيرميتاسيون هنا بيان سور كان x هو 4 و y هو 5 وبيان سور بقى نفس سميتو نفس لادريس وي و نو بقات نفس لادريس وهنا بيان سور وقعت لنا البيرميتاسيون تري بيان يعني مزيان مي راه ماشي هادشي اللي وقع. لاحظوا معايا وقع الباساج باغ كوا باغ سميتو باغ كوبي اوكي يعني باغ فالور. لاحظوا معايا فاش غنكوبي هادو غنجي نحطهم باغ اكزومبل ايسي يعني هنا بوغ باغ اكزومبل لادريس دو ا هنا ا ايكال هنا بي هنا لادريس دو بي. شوف شنو غادي يوقع هنا بيان سور ا و بي هنا بيان سور ا و بي. نوريكم الفرق يعني في فونكسيون ما تخدعكمش اوكي. هنا بيان سور غندير هادشي قبل غندير افون لا فونكسيون بيرميتاسيون قبل ما ندير لابيل ديال لا فونكسيون بيرميتاسيون وغندير ابري اوكي بيان. دونك شوفوا معايا شنو غادي يوقع سيزير باغ اكزومبل 4 و 5 اوكي. لاحظوا معايا الفالور ديال ا هو 4 الفالور ديال بي هو 5 ولكن لادريس بقى نفسه ولكن شوف معايا راه موقعش ليا البيرميتاسيون بيان سور خاصني نحيد واحد الحاجه هنا نحيد هادو اوكي. نعطي مثلا 2 هو 8 لاحظوا معايا لادريس دو ا هي هاد نومبر لادريس دو بي هو هاد نومبر ولكن لاحظ معايا ا ايكال 2 و بي ايكال 8 ا ايكال 2 بي ايكال 8 يعني ما وقعش ليا البيرميتاسيون. هنا فين كاين المشكل يعني هنا كيتسمى الباساج باغ كوبي راه هادشي راه وقعت البيرميتاسيون ماشي ما وقعتش ولكن ما وقعتش في الاو بي او بي بقاو عندهم نفس لي فالور. هادشي اللي قلت لكم بيان سور مونطريتو لكم في هاد الطابلو هذا اللي شفنا بيان سور في الكور يعني ا و بي ها هما ولكن اشنو وقع راه بقى عندو الفالور و بي الفالور اشنو وقع مشات تريزيرفا واحد جوج ديال الفالور وحدين اخرين وقعت فيهم البيرميتاسيون باغ اكزومبل ا ولا هنا و بي ولا هنا باغ اكزومبل مي راه هادشي بقى ا و بي عندهم نفس الفالور. هذاكشي علاش باساج باغ كوبي كيبقى يريزيرفي لينا في لا ميموار بدون فايده يعني تو سامبلومون ا و بي بقاو محتفظين بنفس الفالور يعني موقعش البيرميتاسيون. باش نحلو هاد المشكل كنديرو بيان سور باساج باغ ادريس اوكي. بيان سور باساج باغ ادريس تو سامبلومون كندوي خدام بلي بوينتور يعني هنا ايطوال هنا سي ايطوال بيان نفس الخدمه غنخليها غير هنا بيان سور ايطوال اكس سيتادير بوينتور كي بوينتي لي على واحد الاونتي هنا ايطوال ايكغيك بوينتور كي بوينتي لي على واحد لونتي اوتر اونتي بيان. دونك هنا بيان سور فاش غندير طومبورير اولا reçoit x non غندير reçoit étoile x يعني سيتادير الفالور اللي مبوانتي عليه هذاك البوينتور يعني x بوينتور مبوانتي ليه على واحد الفاريابل شنو هو هذاك الفالور اللي كاين في هذاك الفاريابل دونك سيتادير étoile x. هنا نفس الشيء étoile x reçoit étoile y وهنا étoile y reçoit temporel. بالنسبه لابيل ما كنابيليش نيت ديريكتومون هنا كندير لي زادريس كوم سا اوكي لي زادريس. دونك لاحظوا معايا ليكزيكوسيون بيان سور فاسيل بيان سور غتعطينا باغ اكزومبل عطيتها 2 و 8 بيان سور شوف معايا لادريس دو ا هي هادي لادريس دو بي هي هادي. لاحظوا معايا لادريس دو ا بقات هي نفسها لادريس دو ا لادريس دو بي بقات نفسها هي لادريس دو بي ولكن واش وقعت البيرميتاسيون وي وقعت ا ايكال 2 بي ايكال 8 ا ايكال 8 بي ايكال 2. كنتمنى تكون الفكره وضحات. هذاك الشيء اللي بينت لكم بيان سور في الكور ديالنا بينت لكم بان ا ايكال 1 بي ايكال 2 وقعت لنا البيرميتاسيون بقينا في نفس لي زادريس خدامين اوكي. يعني هذا هي الاهميه ديال لي بوينتور يعني ما كيبقاش تريزيرفي ليا في لا ميموار يعني كنولي باساج باغ بوينتور ولا باساج باغ ادريس يعني كنبقى خدام في نفس البلاصه ديالي ما كنبقاش نريزيرفي بلا فايده يعني نبقى نريزيرفي وانا فراسي بان وقعت البيرميتاسيون هي راه ما وقعتش في هذوك لي فالور اللي بغيت بايزون او بي اوكي. يعني باش تعرفوا الفرق كنتمنى تكون الفكره وضحت. بيان سور لا لاحظتوا معايا في الاول قبل ما ندير لكم بيان سور لافيشاج هنا في لا فونكسيون برينسيبال درتهم لكم هنا راه كاينه البيرميتاسيون ماشي ما كايناش ولكن راه ما كايناش في الاو بي كاينه في دي فالور وحدين اخرين يعني هذاك الشيء باغ كوبي غير تكوبا لينا اوكي بيان. دونك نتمنى تكون الامور وضحات باش بيان سور ندوزو للديرنيير بارتي نمسح هادشي اللي غنتعرفوا بيان سور على لا لوكاسيون ديناميك دو لا ميموار. دونك لي جيستيون ديناميك دو لا ميموار بيان سور كيفاش نريزيرفي بيان سور وكيفاش بيان سور نليبيري لا ميموار اوكي.
مالوك هي بيان سور اللي كتريزيرفي ليا في لا ميموار، فري هي اللي تو سامبلومون كتليبيري لا ميموار. اوكي بيان. دونك نطبقوا بيان سور هادشي على هاد لي زيكزامبل اللي شفنا هنا. بيان سور شفنا هاد لي زيكزامبل. باغ اكزومبل قلنا لكم هذا هو الميثود الكلاسيك وهذا هو الميثود اللي غيكون دابا. باغ اكزومبل نديرو على لي طابلو. باغ اكزومبل انت ايطوال باغ اكزومبل اي. بيان سور في الميثود كلاسيك كنا بيان سور كنديرو كومسا. ولاحظوا معايا الا ما درتش بيان سور لا طاي هنا البروغرام ما يخدمش. اوكي يقول لك نو خصك ضروري تعطي. هذيك حتى علاش كنا كيكونوا مضطرين اننا نعطيو طاي ماكس. كاين واحد اوتر ميثود ملي ما كيخدمش دائما، هي انني نخدم باغ اكزومبل انت ان باغ اكزومبل ونقول لي باغ اكزومبل برنت اف دوني لا طاي باغ اكزومبل. اوكي اي بي ديال الطابلو بيان سور سكان اف pourcentage d virgule 1% bien sûr n point virgule. بيان هنا وهنا ندير بيان سور ان، ولكن بيان سور هنا لاحظوا معايا هذا كيكون بيان سور قبل افون ديكلاراسيون ديال الطابلو. بيان سور هنا ما غيعطيك البروغرام حتى شي ايرور وغادي يخدم ماشي ما غاديش يخدم، ولكن اي فوا البروغرام كيكون فيه باغ اكزومبل بزاف ديال لي انستركسيون كيوقع مشكل. هذاك الشيء علاش بيان سور هذا الميثود ما كاينش في السي، ما كنستعملوش. اوكي يعني في السي ما كاينش، هذاك الشيء علاش بيان سور هذا الميثود غنحيدوه. متفقين؟ بيان دابا غنستعمل بيان سور الميثود ديالنا بيان سور ب لا فونكسيون malloc. soit كندير باغ اكزومبل soit malloc directement ici ou bien sûr says off ou entre les parenthèses كيكتب بيان سور type ديالي c'est-à-dire entier parce que هاد الطابلو دو type entier. اوكي وهنا بيان سور كنضرب في لو نومبر ديال لي زيليمون c'est-à-dire n fois. اوكي يعني n élément يعني غيتريزيرفا ليا n élément دو type entier. اوكي غاي هو الطابلو. اوكي tout simplement. بيان اولا الطريقه الثانيه tout simplement هذه هي الطريقه الاولى. الطريقه الثانيه tout simplement اولا خلي لي هاد الطريقه والطريقه هذه هي الطريقه الاولى. الطريقه الثانيه تو سامبلومون هنا كديكلاري عادي ابري كدير تو سامبلومون تي ريسوا مالوك كوم سا اي بيان سور صاي بحال هكا. اوكي بيان هنا بيان سور البروغرام غادي يخدم. وي واحد الاطوال غادي نحيدها. هنا بيان سور البروغرام غادي يخدم عادي، غير هنا قلت لكم باش يعني البروغرام ما يوقع حتى شي مشكل من بعد من الاحسن نديرو انت بحال هكا انت ايطوال سيتادير تو سامبلومون ان هاد تي دو تيب اونتي ايطوال يعني اونتي ايطوال كتحطها هنا كيف ما ديكلاريتي بيان سور هاد الطابلو كتستعملو هنا. اوكي بيان باغ اكزومبل ندير يعني صافي الغومبليساج لافيشاج كي تعرفنا على البارتي ديال الطابلو صاي. دونك يعني هادشي اللي باغ اكزومبل هنا وندير عاود باغ اكزومبل تي دو ان سوا باغ اكزومبل لو نومبر ديال لي زيليمون ما عرفتش ان شحال غيكون بالضبط. اوكي دونك ما عرفتش ان بالضبط شحال غيكون، حتى نستعمل واحد الفور واحد البوكل ندير كلاري هنا واحد الاونتي فيركيل اي فور غير دغيا. اوكي ايكالا زيرو اي بليس بليس اي انفيريور ا ان ستريكتومون. دائما عافاكم لي طابلو لي زانديس كيبداو من زيرو. اوكي بيان دونك برنت اف باغ اكزومبل ندير لكم هاد النوتاسيون كوم سا لا pourcentage d égale scanf. اوكي هنا بيان سور واحد الاي باسكو انا درت لكم pourcentage دي يعني فيرغيل اي. هنا بيان سور غتافيش لي تي دو 0 تي دو 1 تي دو 2 اكسيتيرا. متفقين؟ pourcentage بيان سور دي فيرغيل 1% اي بيان سور تي دو كوا دو اي. دونك اي point virgule صاي افيشي باغ اكزومبل افيشي ابري الطابلو ديالي. دونك باغ اكزومبل برنت اف ديريكتومون ندير واحد ليسباس كوم سا ونافيشي بيان سور تي اي ديالي. دونك بيان سور غيوقع لي غيخدم البروغرام عادي. اوكي بيان سور باغ اكزومبل 5 1 2 3 4 5 بيان سور 1 2 3 4 5. بيان هذا بالنسبه لي طابلو.
ندوزو لي ماتريس. اوكي دونك لي ماتريس لا ميم مانيير، غير هنا كنديرو 2 زيتوال. اوكي غنديرو 2 زيتوال، وهنا بيان سور شنو فاش كندير 2 زيتوال شنو كيوقع؟ يعني كيولي عندي لي لين ولي كولون. هنا كل لين كيتكون حتى هو من طابلو، يعني كل لين فيه بزاف ديال لي كاس. اوكي دونك كل كاس تو سامبلومون غياخد بيان سور دو تيب اونتيي. يعني في هذه الحاله غندير دي غوسوا لي بيان سور التيب ديالها هو انت ايطوال ايطوال. اوكي دونك هادي بيان سور نحيدو هادي، سوا كنديرو بيان سور هنا نقدرو نديرو مثلا هادي نحيدوها ماشي مشكل، بقيت تستعملي محتاجينها. دوني لا طاي، دوني مثلا هنا لو نومبر دو لين و كولون دو لين et de colonne. Ok, bien. Donc, bien sûr, par exemple, on va une deuxième variable. Là, on va faire les colonnes. Ok. Là, bien sûr, virgule 1% m, ou bien sûr, ici, on a pourcentage d. Ok. Bien. Donc, là, on a bien فين وصلنا ici. قلت لكم bien sûr هنا كنديروا نفس التيب، يعني هنا درت bien sûr انت 2 زيتوال، هنا غنديروا انت 2 زيتوال اونتر لي بارونتيز. مالوك لاحظوا معايا ان فوا، يعني هنا ان فوا يعني عندي لين فوا كوا فوا سيز اوف، ولكن هنا ما غنديرش انت، غندير انت ايطوال. سيتادير تو سامبلومون ان كل لين راه حتى هو طابلو. اوكي يعني كل لين حتى هو طابلو، يعني تو سامبلومون ماتريس هي بليزيور طابلو. اوكي بيان. اي ابري غنستعمل واحد البوك، غنستعمل بوك فور مثلا égal à 0 et plus est inférieur à quoi? À n. يعني le nombre ديال لي لين. اوكي بيان. وكل لين حتى هو غندير ليه لا ريزيرفاسيون. اوكي في لا ميموار، سيتادير ان تي كوم سا بلاتي. انا نخلي لكم بحال هكا غتفهموا مزيان باش تفهموا دقه دقه. تو سامبلومون كل لين عباره عن كوا؟ عباره عن طابلو، يعني هذا هو التيب. مزيان متفقين؟ مالوك bien sûr size of، دونك غادي نكوبيها هي نفسها. دونك مالوك هنا بيان سور ام فوا سيز اوف، ولكن هنا ما غنديرش انت ايطوال باسكو كل اليمون في الطابلو بيان سور اللي كاين في كل لين دو تيب اونتي، يعني غنحيد الايطوال. اوكي بيان. هنا بيان سور لاحظوا معايا مزيان، هنا غيوقع لي مشكل. علاش؟ تو سامبلومون ان هنا فاش كنقول لي تي، هاد تي نورمالمون ديكلاريتها كوم ماتريس، مي هنا كتستعملها كوم طابلو. دونك هنا غيوقع مشكل. في هذه الحاله كنديرو بيان سور اونتر كروشي وحدين وحده اي تو سامبلومون. يعني هنا فاش كنقول تي دو اي سيتادير دابا كنخدم غير في اللين نيميرو اي. اوكي يعني باغ اكزومبل ايكال 0 سيتادير لين نيميرو 0 اكسيتيرا، نيميرو ا نيميرو 2 اكسيتيرا. متفقين؟ بيان صايي. دونك هادي بيان سور هما كيفاش نغيزيرفي في لا ميموار واحد الماتريس. كنتمنى تكون بان لكم الفرق. كيفاش بيان سور لومبليساج راه شفنا هادشي بيان سور. باغ اكزومبل غندير واحد دوزيام بوك، ندير واحد دوزيام انديس نسميه ولا دوزيام بوك دوزيام كونتور. هنا فور، هنا بيان سور جي يبدا من زيرو، جي انفيريور ستريكتومون ام، جي بليس بليس. اوكي بيان. ابخي لي زاكولاد لا ميساج ديالي هو بيان سور نقول لي باغ اكزومبل هنا تي ولا اونتر دو جو كروشي غندير دو كروشي اخر بورسونتاج دي، بروميير بورسونتاج بالنسبه لاي، دوزيام بورسونتاج بالنسبه لجي. اوكي فيرغيل جي. بيان ابري بيان سور ديريكتومون غندير واحد كروشي هنا وغندير فيها جي. اوكي بيان سور هادشي تعرفنا عليه، غير دابا كندير لكم باش نتاكدوا بان هادشي غيخدم سون بروبليم. اوكي بيان. وكنتمنى تبان لكم الفرق. اوكي كنتمنى دابا حنا كنتحكموا في لا ميموار. اوكي حنا كنريزيرفيو داكشي اللي بغينا. اوكي بيان. نفس الشيء بيان سور كيفاش نافيشي نفس الشيء. بيان سور نسيت باغ اكزومبل هادي بلاصه ici نو. اوكي دونك بيان سور هنا نكروشي جي بيان سور باغ اكزومبل ici ندير واحد 4 سيتادير كل اليمون نعطي واحد 4 ديال لي زيسباس. اوكي وهنا بيان سور ندير برانت اف، بيان سور كل لين يدير ليا روتور على لين تو سامبل برانت اف روتور على ان. وي فريمون سمحوا لي كنزرب مي الوقت ما مسندش. اوكي بيان باش بيان سور انا الهدف ديالي هو تفهموا، ما فهمتوش
حاولوا عافاكم، راه كاينه واحد الميزه كاينه في اليوتيوب، ان يمكنك تنقص من السرعه. اوكي، كاينه يعني نقصوا السرعه. وشوفوا علاش الصراحه البايت مثلا اللي بت لكم بطيء، ديروا يعني السرعه كثيره باش يعني تتبعوا معايا. اوكي، وعافاكم حاولوا تعاودوا هادشي باش تفهموه احسن. اوكي، هاد الكاتر قلنا بيان سور باش تريزيرفي كاتر اسباس في بيان سور في لافيشاج. دونك باغ اكزومبل نعطيه 2 لين، و باغ اكزومبل نعطيه 3 كولون. اوكي، 1 0 0 باغ اكزومبل 1 4 5 8 9 7. دونك فت لي نومبر نورمالمون نعطي مثلا 3 4. اوكي، 2 5 8 9 4 1 7 6 3 2 5 4. اي بيان سور لافيشاج ديال الماتريس ديالنا هي هذيك. بيان سور هذيك الكاتر اللي درت لكم لاحظتوا معايا ان كل اونتي خيضرب 4 ديال لي زيسباس 1 2 3 4 صافي. نفس الشيء 5 1 2 3 4 اكسيتيرا صافي. يعني لا ماتريس ديالي هي هذه. كنتمنى يعني نكون توفقت باش فهمتوا معايا بيان سور هاد لا ريفيزيون. عافاكم هنا ما كملناش، باقي لي زيكزارسيس باش نضبطوا الامور ديالنا. مي عافاكم ما تنقصوش لي زيكزامبل باسكو كيشرحوا لا ريفيزيون مزيان. اوكي، مي يعني كنتو ديجا عندكم يعني مفاهيم، سيروا ديريكتومون لي زيكزارسيس. وبالنسبه لي بيان سور لا سيري اللي غنخدم فيها بيان سور، ولا غنخدم بيان سور لي زيكزارسيس ديالها، راه تلقاو بيان سور كذلك اللين ديالها في الديسكريبسيون في توت لي فيديو بيان سور في هاد البلاي ليست اللي خاصه ب ريفيزيون دو لونغاسي. اوكي بيان. اي دونك سي دونك هنا غنتوقفوا. كنتمنى نكون توفقت باش فهمتوا معايا اللونغاسي. اي بون كوراج.